عسلامة ومرحبا بكم على قناة هاشاندام اور جاردن. فيديو جديد من سلسلة تنسيق الصباريات. في فيديو اليوم سوف نقدم لكم فكرة جديدة لعمل حديقة مصغرة في إناء بلوري. المواد الضرورية لإعداد الحديقة هي وعاء بلوري على شكل مستطيل، نبتتين، الأولى من صبار الألوي والثانية عصارية دمع الطفل، حصى أبيض بأحجام مختلفة، أحجار من الكريستال الأخضر، تربة ملونة بالأخضر والأسود، أحجار كبيرة الحجم. نترككم مع طريقة الإعداد. مشاهدة طيبة للجميع.
شكرا على حسن المشاهدة، وفي أمان الله. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش باش تعملوا لنا سبسكرايب، لايك اند شير.